السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو جديد كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. اسمحوا لي على الغيبة، غبت عليكم ولكن لظروف صحية خارجة عن الإرادة. اليوم جبت لكم واحد الكيكولي كيجي زوين بزاف، اقتصادي، بواحد الجنواز رائعة، جنواز بالماء. الا بغيتوا تعرفوا على الطريقة والمقادير بقاو معايا حتى اخر الفيديو ومشاهدة. غادي نحتاجو على بركة الله 4 المعالق ديال الماء، 4 المعالق ديال 6 المعالق ديال الزيت استسمح، 6 المعالق ديال الطحين، عندي هنا 6 المعالق ديال السكر سنيده، 6 البيضات، شوكولا بنوعيه جيده، كبيسه الملحه، عندي هنا الفانيلا سواء كانت فانيلا سائله ولا سكر فاني، عندي هنا الكاكاو المر، غادي ناخذ 2 ساشيات ديال الكاكاو المر او 2 معالق ديال الكاكاو المر. غادي نفصل البيض ديالي، كنعزل البياض، كنفصل البياض عن الصفار، كنطرب البياض ديال البيض اونيج حتى كيطلع مزيان. كنضيف له هذيك القبيصه ديال الملحه وكنضيف له نصف كميه ديال السكر، يعني عندي 6 ديال المعالق، كنضيف 3 د المعالق ديال السكر، كنضربهم مع البياض ديال البيض حتى كيطلع مزيان. من بعد ما كيطلع البياض ديال البيض هانتوما كتلاحظوا السكر كنضيف غير نصف كميه، نصف الكميه الاخرى كنضيفها مع الصفار ديال البيض. وكنضيف واحد الساشي ديال الفاني، او الا كانت متوفره عندكم الفانيلا السائله كان احسن، يعني المذاق ديالها كيكون مركز احسن. وكنستمر في التطراب حتى كيطلع معايا البياض ديال البيض. بالنسبه للبيض ديالنا ضروري كيكون بدرجه حراره المطبخ، يعني ما كيكونش البيض ديالنا بارد باش يطلع معانا. هنا من بعد ما طلع البياض ديال البيض كناخذ الصفار ديال البيض وكنضيف له الفاني، كنضيف له السكر وكنبدا نطرب فيه حتى كيطلع حتى هو وكيتبدل اللون ديالو. هاد الجنواز كتجي هائله اقتصاديه وكتجي خفيفه بزاف، المهم غير جربوها واكيد غادي تعجبكم. كنستمر في التطراب ديال الصفار ديال البيض حتى كنتحصل على واحد القوام، يعني اللون ديالو مائل الى الصفوريه، يعني كيكون صفر، كيكون لون فاتح. من بعد كنضيف هادوك 6 المعالق ديال الزيت، كنضيفهم على شكل خيط، يعني شويه بشويه، وانا مع التطريب المستمر. من بعد كنضيف 4 المعالق ديال الماء عادي من الصنبور او من الروبيني، وانا كنطرب ما كنتوقفش على التطراب. من بعد ما كيكون الحجم او اللون ديال الصفار ديال البيض كما كتلاحظوا على هذا الشكل، يعني كيكون اللون ديالو فاتح، كنتوقف على التطراب وكيكونوا اندمجوا معاه العناصر اللي ضفتو الزيت والماء. غادي ناخذ غندمج صفار ديال البيض مع البياض، وكنضيف بالنسبه للدقيق، بما انني غندير لو كيك غولي بالنكهه ديال الكاكاو، او غنضيف الكاكاو، ما غاديش نضيف هنا 6 المعالق كاملين ديال الطحين، غنضيف فقط 4، وغادي نقص غنضيف 2 ديال المعالق ديال الكاكاو المر، يعني 4 المعالق ديال الدقيق مع 2 معالق ديال الكاكاو المر. الا ما بغيتوش ديروا بنكهه الشوكولا او بلون الشوكولا ما تضيفوش الكاكاو المر، كنكتفيو فقط ب 6 المعالق ديال الطحين بلا ما كنضيفوا الكاكاو. هكا كنتحصلوا على كيك رولي بنكهه الفاني. بالنسبه للخلاط ديال الجينواز ديالنا كما كتعرفوا، يعني كنطلعوا من الفوق لتحت باش ما كنخرجوش داك الهواء اللي دخلناه فاش كنا كنطربوا البيض، وكنتاكدوا ان داك الدقيق كامل مندمج وما كيبقاولناش تكتلات في الخليط.
انا راه ضفت غير كيس واحد، غنضيف دابا كيس ثاني ديال الكاكاو المور. بالنسبه للشوكولا انا هنا استعملت الكاكاو اللي شوكولا بنوعيه جيده اللي بنسبه 72% من نسبه الكاكاو، ولكن من الاحسن انكم تستعملوا نسبه اقل حيت كتجي شويه، راكم عارفين النكهه ديال الكاكاو المور كتكون مجهده. استعملوا الكاكاو الشوكولا بالحليب او اي شوكولا كتفضلوها بشرط انها تكون نوعيه جيده. هنا كنضيف الساشي الثاني ديال الكاكاو وكنبدا كنخلط. بالنسبه للفران راني نشعل الفران على 170 درجه، غنشعلو من الفوق ومن التحت. من بعد غندخل فيه الجينواز ديالي غادي طيب عادي، تاخذ لي تقريبا ربع ساعه يعني كطيب دغيا. وهذا هو الخليط او القوام اللي كنتحصلوا عليه ديال الجينواز. كناخذ واحد الصينيه ديال الفران، كنفرش لها ورق الطبخ، كندير شويه ديال الخليط لتحت ديال ورق الطبخ باش يتماسك باش ما يتحركش معنا، وغادي نضيفو فيه الخليط ديالنا. كنحاولوا اننا نرفعوا الاناء اللي فيه الخليط ديال الجينواز باش ندخلوا فيه الهواء اكثر وتجي لنا خفيفه. بالنسبه للفران راني شاعلاه على كما سبق لي وذكرت على 180 درجه، كنشعلو من الفوق ومن التحت. كنخلي فيه الجينواز ديالي طيب تقريبا ربع ساعه، يعني كطيب دغيا حتى ما تخليوهاش حتى طيب وتحمر، حيت هكا غتنشف معكم. يعني اللون ديالها غير كتشمع من الفوق، كتبان لكم انها راه طالعه، راه كتبان فاش كتكون طيبه، يعني كتكون باينه. غير ما تخليوهاش تحمر الفوق باش ما تنشفش وتهرس معكم فاش كتكونوا كتلويوها. تيقوني هاد الجينواز بالماء كتجي زوينه بزاف وكتجي خفيفه، يعني الا جربتوها اكيد غادي تبقى هي المعتمده عندكم. الجينواز ديالي دخلتها على 180 درجه كما سبق لي وقلت لكم 15 دقيقه. هنا كناخذ الكاناج، كناخذ 200 غرام ديال الشوكولاط اللي كتكون بنوعيه ممتازه، وجوج معالق ديال الزبده و10 المعالق ديال الحليب. كنفيض داك الحليب كنخليه حتى يغلى، كنقطع الشوكولاط ديالي باش كتسهل انها تذوب فاش غادي نضيفها لداك الحليب. من بعد ما ضفت الشوكولات مع الزبده والحليب اللي فيضته مزيان كنخلط مزيان باش ما كيبقاوليش تكتلات ديال الشوكولا والزبده وكيندمجوا جميع العناصر. كنخليو الكاناج ديالنا كنديروا له الفيلم اليمونتير، ضروري داك الفيلم يتلامس مع الكاناج باش ما يشكلناش ديك القشره. نتوما كتلاحظوا يعني لامست هذاك الفيلم اليمونتير مع الكاناج، والجينواز ديالي هي طابت كتلاحظوا يعني جات خفيفه ومهويه طايبه، ولكن ما محمراش الفوق باش ما تهرسش معاكم، حيت الا تحمرات الجينواز اكيد غتنشف. انتم كتلاحظوا خفيفه بزاف الجينواز وناجحه. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وغادي تردوا عليا في التعليق اكيد الا عجبتكم. بطبيعه الحال غادي نلوي الجينواز ديالي باش تاخذ لي شويه الفورمه او الشكل
باش من غادي نسرحها ونديرها الكاناج غتكون سهله معايا فاش غادي نبغي نلويها عاوتاني. غنخليها تبرد على ما يبرد معايا الكاناج ونطلعو عاوتاني. بعد ما برد الكاناج كنطربو مزيان بالطراب الكهربائي حتى كنطلعو كما كتلاحظوا على هذا الشكل. وكيكون هنا جاهز انني نحشي به السويس رول ديالي. كناخذ واحد البلاطو باش نحط عليه الجينواز. هنا كما كتلاحظوا الجينوازه هي بردات. وما كتهرس ما والو، لويتها وكما لويتها بقات يعني خدات الشكل. غادي نحاول انني ندير عليها الكاناج، نسرح عليها الكاناج كامل. يعني الكاناج زوين، كيكون كاناج متماسك وكيجي زوين بزاف. يعني غير ملاحظه من الافضل ما ديروش الكاكاو او الشوكولا اللي نسبه الكاكاو ديالو عاليه 72%، حيت كتجي ما كيكونش حلو بزاف. من الاحسن يعني فقط استعملوا اي نوعيه ديال الشوكولات، يعني بشرط انها تكون نوعيه ممتازه، نوعيه زوينه. صافي كنلوي السويس رول ديالي وكنخليه حتى يبرد في الثلاجه. هنا خديت الشوكولات عاديه ذوبتها مع شويه ديال الزيت وكنسرحها فوق ورق الطبخ باش نشكل يعني هكا بحال قشور ديال الاشجار. غادي نحط ورق الزبده او بلاستيك غذائي او اي حاجه وكنسرح بالمدلك. من بعد غادي نلوي هذاك المدلك على هذاك ورق الطبخ وغنخليه في الثلاجه حتى كتبرد الشوكولا. هنا من بعد ما بردات سويس رول ديالي يعني تقريبا ساعه في الثلاجه، غادي نفينيها. دابا غادي نحيد لها الجوانب باش نقادها ونزينها. هنا ذوبت شوكولات عاديه اللي ذوبتها للتزيين مع الكاناج ما بقاش، يعني داك الكاناج كامل استعملته في الحشوه. ودابا غادي نطلي كامل السويس رول ديالي فوق الوجه بالشوكولا. من بعد ما كملت التزيين ديال السويس رول ديالي يعني فينيتو، يعني حيدت الجوانب طليتو كامل بالشوكولات اللي ذوبتها مع شويه ديال الزيت. ما بقاليش الكاناج اللي حشيت به الداخل ديال السويس رول. كناخذ هذوك القطع ديال الشوكولا اللي كنت صوبتهم جمدو هنا على شكل جذع شجره. غنصوب هاد السويس رول على شكل جذع الشجره، يعني هادو بحال القشور ديال الاشجار. من بعد غندير عليهم سكر كلاصي. يعني التزيين كيبقى حسب الاختيار، كل واحد كيزين حسب الرغبه ديالو. مهم يعني جات التزيين ديالو زوين وبسيط في نفس الوقت. سويس رول كيتقام اقتصادي جدا بمقادير بسيطه ولكن كيجي بنين بزاف. الا ما بغيتوش ديروا الحشوه ديال الكاناج ديال الشوكولا تقدروا ديروا فقط الكونفيتور او ديروا الشونتي، تضربوا الشونتي وديروا الحشوه لداخل بالفريز ولا بالاناناس واي حاجه. هذا هو سويس رول ديالي. نتمنى انه يكون عجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش تخليو لي في التعليقات. وكنشكركم بزاف على المتابعه وعلى التشجيعات ديالكم. وإلا عندكم اي استفسار او اي اقتراح خليوه لي في التعليقات واكيد غادي نلبي الطلب ديالكم. شكرا على المتابعه والى فيديو قادم ان شاء الله.